مرفوعة، اللهم أكرم نزله، اللهم وسع مدخله، اللهم وسع مدخله، اللهم مد له في قبره مد بصره وزيادة، اللهم مد له في قبره مد بصره وزيادة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، وشاف الأرض عن جنبيه، اللهم شاف الأرض عن جنبيه، اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صار إليه، اللهم الحقنا به في الصالحين والشهداء، اللهم الحقنا به في الفردوس الأعلى، اللهم اجمعنا